Hello hello les amis. Hello les amigos. كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. حنا يكون معنا فلوق جديد. شنو نديرو في الفلوق؟ بعدا ديجا avant de commencer le vlog, thank you so much parce que قلنا في انستغرام حتى عينا ولكن خصنا نعاودو نقولوا un grand merci pour la dernière vidéo. On s'attendait pas لديك الدرجه مي فريمون ما نقدروش نشكروكم وحق الله خصني ما عرفتش. بعدا لا فيديو دات plus de 400,000 vues في même pas نهار في même pas والتفاعلات ديالكم ولي كومونتير ديالكم ولي لايك ديالكم بزاف الناس مشاو تابوناو للماشين لايكاو بارطاجاو ان تروك دو فو. Un truc de fou, merci beaucoup, merci du fond du cœur. والله وانتوما اللي رجعتوا لي الضحكه وحق الله زعما واخا نعيا ما نشكر فيكم ما نردش لكم الخير اللي درتو فينا هاد فريمون on a beaucoup de chance d'avoir هاد لا كوميونيتي هادي وحق الله. خديت لكم ميدي سوري. Et donc اليوم on se retrouve pour un nouveau vlog. On s'est remotivé. رجعت لينا الضحكه بعدا. Et du coup on va sortir نخرجوا نتسالوا فين دابا غنمشيو اكزاكتومون حيت انا كنت باغا نمشي للسونتر فيل حيت عندي واحد الكسوه شريتها كنت باغا نبدلها ولكن سميتي قال لك لا ما فيش لي نمشي للسونتر فيل دونك فين نمشيو. اوكي ودابا نقول لكم بلاصه دابا كلشي ساد يا حيت اليوم الحل لا كاين شحال حاجه حله هي شحال حاجه حلال كي ما تقدرش تجلس فيها. لا كلشي ساد يعني لي ريستو لي كافي كذا الصد ولا يلا دير لا كليم. دونك انا كنت باغا نمشي لواحد الليل نتساراو فيها نتمشاو فيها نمشيو. شنو هاد الليل؟ حدا الكازينو. شنو هاد الليل؟ انا غادي نديرها في جي بي اس باش ما عرفت سميتها. المهم واحد الليل زوينه بزاف فيها واحد لي زالي باش يتمشى الواحد ايتو. كنت باغا اوسي ندير ان بتي بيكنيك اليوم جوغ فوالا القص حتى لابخي زعما شنو نمشيو ناخذو دي ساندويتش من السابواي ولا نو مي جوغ لي ساندويتش انت لا انا عندي الحق في ساندويتش افوكا سومو. Children. Donc, what are we going to do? بدأ اليوم une journée avec nous, chill, un week-end. Bon, اليوم c'est lundi, c'est le week-end pour nous. أنا بدأ je suis en congé. ومهدي اليوم ما خدامش. Donc, قلنا on va sortir, on va profiter de la journée. En plus اليوم الجو غزال. اليوم الجو واعر. Donc المهم حنا نشوفو في جي بي اس نمشيو شي حتى نكتشفوه وغاديوكم معنا. احنا وصلنا جينا لليل سانت الوغ كاينين دو زيل نوتردام وسانت هيلين وهذا سي لو بارك شنو سميتو واو سي مانيفيك صحتو ميدي طوموبيل او لا لا كازينو دو مونريال فيرمي لا شنو هذاك فيرمي شنو كاين اش كيقولوا هادشي الوغ بافيون دو كندا بلاج اي شالي كاين بلاج وير نمشيو كازينو باسان اولمبيك إيل دو نوتردام سير نمشيو نشوفوها كي دايره وقت انا ما جبتش المايو ما ديالك هي اختي نمشيو غير نكتشفو نمشيو نجيبو المايوات يلاه اش بالك ندير واحد التوضيح صغير حتى الناس يشوفوني ماشي واعر مديره فقنا 4 الصباح 4 الصباح وجيت عندها فهمتي معايا في الصباح خديت بزاف الاغراض جا عندها انرجيتيك فهمتي واش جيتي مع 12 انا كنت باغا ناخذ وقتي 10 مينوت تكوني سميتو ديك الساعه كانت سميتو ما عمرك بدا تقول البنت 10 مينوت يوا دوشت وصايبت شعري وقاديت لك الفطور ساعتين وجو مي سوي ماكيي جو في دي ستوري لا الفطور ديجا كنت فاطره لا وقاديت لك الفطور عاوتاني درت لك لي زو المهم ساعتين اونس باش لا توجد وخينا بنت ايوا معليش ماشي والله حتى كاينه اون بلاج هنا بانت ليا شوفوا عرفتي راه غزال سي فريمون مانيفيك واش عمرك جيتي انت هنايا لا جامي اتس بيوتيفول صحتو الطوموبيل دابا حنا جالسين كنشوفو باش ناخد الشهر لا ها هو دار باركينغ اجي نحطو هنا بان ديك شي طوموبيله محطوطه تما ورا باركينغ راه الناس كيحطو شو كتبان لاغو حط هنا حط الطوموبيل نهبطو بارك جون درابو اتس بيوتيفول ما نعرف المهم غاسير سير ندورو
الوغ جينا المون رويال مهدي راه دخل مشى يجيب ان تريك رابيدمون. دونك جينا المون رويال باسكو ديك الليل اللي مشينا ليها تو سامبلومون قدرناش نحطو الطوموبيل وندورو على ود داكشي ديال المرض باش نقول سميتو على ود داك المرض اللي كيدور. دونك كيزون اغيتي كاع داكشي مالوغوزمون بوفي با ندورو على خاطرنا نمشيو لديك لابلاج نوريوكم مي حنا انا براسي ما عمري ما شفتها كنت باغا نجيبو ديكوفرير سا مي سي با بوسيبل. دونك دابا جينا البارك لا فونتين في مون رويال ان دو مي بارك بريفيري غادي نجلسو on va manger parce que مشى لينا الحال et du coup لقينا واحد الريستو اللي كيدير فريمون الماكله هيلثي ايتو et du coup on a commandé من عنده داكشي اللي كنا نورمالمون ناكلو بالدار. donc on a commandé هما كيوجدوا لينا et du coup voilà مهدي راه خصنا يجي on va récupérer à manger et غادي نمشيو نشوفو في البارك نمشيو شي شويه نشوفو فريمون الجو غزال. واش غو لي بوستوس دو لا مانيانا نعم كيقول الثمن هذا مسبيط تيضرب بوحدو. دابا غنمشيو ناكلو في البارك لا فونتين. او بيتا جو كيف مي بون الجو سي با غاف. اش باغي نقول بزاف ديال الناس في لي كومونتير تيقولوا لنا واش رجعات عندكم صافي الحياه عادي وداكشي. تقدر تخرج ترونكيل داكشي ولكن كلشي سد لي ريستو امبورتي لي ريستو كلشي ساد ما يمكنلكش تجلس زعما وداكشي. لي ماغازان كاينين سميتو شنو هو لي ماغازان اللي عندهم ديفونتور اكستيريور دونك لي سونتر كوميرسيال مازال سادين كلشي ساد يعني فهمتي ديكونفينا و سون ديكونفيني من الاخر يعني ما حسيت ما مازال ما كنحسوش باللي راه رجعت الحياه عاديه اصلا الحمد لله كتخرج داكشي. ولكن فوالا هادشي اللي بغيت نرجع سكو هنا باش زوين سكو هنايا عامر بلي بارك عامر في البلايص فين تقدر تمشي فهمتي تمشي تجلاس وداكشي. دونك واخا كاين فين تخرج اي بون واخا كاك توحشنا كلشي يحل صراحه بغينا كلشي يحل. واه واش تجي لي انا المغرب ما كنتجي المغرب الشمال انا ما كنمشي نتبحر. واش اخباركم على الشمال شحال اكثر والله الا شي 8 سنين الوغ كو جو كومبرون با قلت هادي شي مرات عرفتي هادي شي مرات راه كتخرج شي حوايج ما كنفهمش منين كتجيبهم حق الله. كتقول لي وانت اللي كتقول لي ولا فين اخشى عمرني انا قلت لك شي حاجه قلت لك عمرني قلت لك شي حاجه بحال عندي واد الشمال قلت لي انا قلت لك قالت لي علاش كيجيني قلت حسيت فيه المواج انا عزيز عليا المواج هذاك ديال الشمال سطحي داير بحال لابيسين داير بحال لابيسين. ولكن راه الشمال دوزت فيها احسن تصافيرات في حياتي في المغرب والله العظيم. المهم تكونوا معانا انا نوريكم دابا نتلاقاو هنايا علاش لا بون نخليوكم مع البارك لا فونتين ونتقاشعوا من بعد راه رجعت فيها شويه الحيويه. شتي قلت لك راه سي ايسي سي تو ديسيد سي جوست باسكو المهم بريف اتوت انا الى وهذاك وخونا خليه خايب والله الا خايب هو. لا كاع لي زانيمو زوينين ما يجيش عندك يلا ليتس جو شوفوا الكليبات غير فيرنا حنا دخلنا للدار ونا غوتخوف هاد الخانزه كاينين با فاش كنخرجوا عرفتو فريمون عرفتو ان نو زونغول فاش كندخلوا كتبقى ميو وي ما عرفتش كتسمعوها كتخرخر. وي حبيبه ديالي وي صافي اون باسي لابريميدي انا وياك بوبيتو. شوف هنا شوفوا مابسه وعمرتها بلاكار. شوف هنا شوف الخنزه ولا كنحماق عليها. الخنزه الوغ دخلنا للدار صراحه دوزنا واحد النهار زويون فريمون دوماج كيما قلت لكم ما قدرناش نمشيو لديك الليل بور لا ديكوفرير مي
au moins درنا فيها بالطوموبيل وشفنا شويه داكشي كيفاش داير. جيسبر فريمون كو نقدروا فريمون نرجعوا للحياه العاديه 100% رابيدمون. حلونا لي كافي لي ريستو اكسترا. انا سا مو مونكي انورميمون زعما سورتو الفطور هكا في لي تيراس نمشي لان بون ريستو ايطاليان اي تو سا مو مونك. دونك فوالا اسبيرون اسبيرون اوسي بغيت نمشي للبحر. مشينا على الصيف كحماق على البحر كحماق على الصيف كاع حيتاش كنقدر نمشي للبحر نعوم نتشمس بريف. دونك دابا حنا دخلنا للدار. انا جو مشانجي غنمشي نلبس بيجامتي ونقدر نديماكي. لا جو با نديماكي باسكو جو ريسورتير تو تالور نقدر واحد الغرض صغيور. مي واي جو في ميتر مون بيجاما غيخصني واحد جوج كراط تما جو فولي مونطري. عندي هادوك جوج كراط اللي كيبانوا لكم تما سي دي تروك كو جي ريسو دي برودوي. دونك جو دوا ديبالي داكشي لي تريي تشوف كيسكو جي ريسو اي تو صافي. ابري جو دوا اتاكي جميع في الدار. راه كتعرفوا داك شوفوها الروينه كتشوفوا كتعرفوا الروينه ديال الديميناجمون الرحيل. اي شفتو ك انا زعما سي مون بروميير فري رحيل. كترحلت فاش كنت في نيس ولكن ما كانش انا لي موبل تو كانت عندي غير الحوايج. دونك دابا سي فريمون لي موبل تو اي مازال ما كنعرفش اورغانيزا. دايوغ سي vous avez des conseils par rapport à l'organisation ديال الرحيل اي تو je serais ravie de les lire en commentaire et bien sûr il a comme des conseils. صافي انا دابا كيما قلت لكم جو في مو شانجي على البيجاما نخدم رابيدمون. جو دوا ريبوندر ا دي فورنيسور par mail pour le projet اللي كانوا I'm so excited. عرفتوا راه بغيت نهضر لكم اشاك فيديو كنقول لكم j'ai envie de vous en parler. دايو معايا اكتب الله ويخرج رابيدمون dans les plus brefs délais. donc voilà je dois répondre à des fournisseurs les mails ديالهم. après on va attaquer جميع الرحيل. Les amis, je vous ai laissé tomber plusieurs heures. Vraiment, كنت مشغولة. j'ai déballé les colis que j'ai reçus. شفت داكشي اللي صيفطو ليا شفتهم. من بعد دخلت جمعت الكوزينه دوزت لاسبي دوزت جفاف. بريف داكشي اللي كيدار في الدار ما بقيتش كنوري لكم لحقاش جو مي ديك سا با بو فوز انتريسي تشوفوني اش كندير في الدار زعما فريمون الميناج وداكشي. Mais par contre, d'abord on va attaquer الجميع. انا vraiment j'adore regarder les vidéos parce que تكون une youtubeuse ou un youtubeur qui يجمعوا genre les cartons ou la réorganisation de les pièces et tout. Moi j'aime ça, je trouve ça très apaisant. Donc c'est ce qu'on va faire actuellement. حقا نسيت ما نقول لكم خرجت aussi ما ديتكم شويه لحقاش هاد الايامات جو prends en fait عندي ندخل للدار لحقاش كاين شويه الريح. هاد الايامات je prends du temps كندير ليا دي بتيت سيسيون اوف ريزو سوسيو. يعني كنخرج كنديزاكتيفي الانترنت كندير مود افيون كنخرج كندير غير لا ميوزيك وكنتمشى بور مو ريسورسي بور مو كنفكر اوسي. ان فيت هاد الايامات جو سوي ترو ستريسي à part داكشي ديال لي ريزو سوسيو سوي اوسي ترو ستريسي بارابور داكشي اللي كنوجد انا. دونك فريمون باش بور نتكالما شويه و تو كالم داون هادشي وليت كندير التليفون مود افيون كندير لي زيربود وكنخرج نتمشى كندير دلا بون ميوزيك وكنتمشى وكنبقى مركزه. كنحاول نركز غير على لا ميوزيك باش عقلي بحال كيرتاح شي شويه من داك قوه التفكير. الصراحه سا مارش بيان. دونك دابا انا دخلت فرحانه اي تو ريبوزي et on va commencer à ranger. je pense que اليوم غادي نبداو بال صراحه ما عرفتش والله ما عرفت باش نبداو واش بالكوزينه ولا نخوي لا بيس ماكياج نبدا بها ونخوي لو مبل تيلي ونخوي البلاكار ديال لونطري اللي فيه كاع لي ديكو د نويل اكسيتيرا. je pense c'est ce qu'on va faire. pièce maquillage meuble télé cuisine. en fait la cuisine ما لقيتش بابي بول باش نغلف لي طباسل داكشي. ماما عطاتني اون استيس قالت لي خدي دي تيشيرت ولا دي بول وديريهم بين الطباسليتو وقلاتي غادي ندير. هادي سي اون استيس الناس اللي باغيين يرحلوا اللي ما نبغاوش يضيعوا فلوس في البابي بول ولا اللي ما لقاوش تو سامبلومون سي اون استيس. ملي كتجمعوا الحوايج ملي كتجمعوا الماعن اي فوالا. Alors, on va attaquer la pièce maquillage qui m'a cassé les combes. Bon, d'abord, je suis j'aime mais elle est sans dessus, plein de trucs. محطوطين بزاف البلايص. هنا les cartons, عندي aussi les cartons le balcon. Donc, on va trier. Ben, les pinceaux, je vais les passer, je dois les laver. Donc, je pense que je vais totalement me motiver pour les laver. Mais sinon, Arwena, again, Arwena.
او هذا جو بونس هذا مجموع شويه دونك كاع هادشي غادي نجمعوه غادي نستالي فيكو دابا اصلا جوتيليز با مي باليت لحقاش جي فريمون با لو طون دو مي ماكيي تو جو نكونت با سورتير نمشي شي قاعات دو غير سي فريمون تماكيا دونك غادي نخلي فريمون لو ستريكت مينيموم في الميك اب اي فوالا ليتس جو وسي واحد لو غرو ديليم اللي انا في اكطوالمون ما نعرفش شنو غادي ندير الوغ في لابارت جديد كاين دو شامبر كاينه اون شامبر كوشي وكاينه لا دوزيام شامبر هي لا شامبر اللي غادي تكون للخدمه اي سورتو بور البروجي اللي غادي ندير لحقاش غادي ندير ان بيرو شي موا جو في ترافايي شي موا دونك غادي ندير ان بيرو هو اللي غيكون ديك لا شامبر غير جو سي با واش نخلي هاد البيرو هذا ومنه يكون كوافوز ومنه يكون بيرو ولا هذا نديرو في لا شامبر كوشي لو كوا ميك اب لو كوا فين نبقى نصور مي توتو اكسترا وندير ان دوزيام بيرو اللي غيكون محطوط فيه البيسي باسكو ان فيت هانتوما كتشوفوا هذا سان بيرو ايكيا وباغا نشري ان فيت ان اي ماك باغا نشري ان اورديناتور بورتابل ماك اللي غنحطو وديجا لوردي الي غران كنقول هذا ما غاديش يقد ما عنديش فين نحط اي لورديناتور اي مي بانسو مي بارفان وداكشي دونك جو مو دي واش هذا نخليه نديرو جوغ كوافوز في لا شامبر كوشي ونشري ان دوزيام بيرو سامبل ميم اشرا كيتقام ب $50 شي ايكيا ميم با هو اللي ندير فيه لوردي ولا غادي يكون في لا دوزيام بياس ساشون كو لا دوزيام بياس غيكون فيها دو بيرو لو بيرو ديالي اي لو بيرو ديال مهدي لحقاش مهدي va acheter des écrans pour bon هو راه ديجا قالها لكم il veut commencer à streamer vu que هو il est passionné par les jeux vidéo il adore ça malheureusement avec الخدمه et tout et vu que malheureusement avec الخدمه il trouve pas vraiment le temps de faire ça ولكن il a envie de s'organiser ويدير un coin à la maison avec un bureau avec les écrans ديالو etc باش يقدر يلعب ويقدر يدير لي ستريم لي باغي دونك ديك لا شامبر غادي تكون فيها دو بيرو غيكون فيها اوسي داكشي غادي اونتربوزي فيها داكشي اللي كنوجد فيه دونك فوالا قولوا لي نتوما كيسكو vous en pensez est-ce que vous pensez que هذا نردو بيرو وجيساي de rajouter des tiroirs باش هادشي هذا نخشيه في لي تيروار ولا est-ce que vous pensez que le coin maquillage نخليه tel quel نديرو في لا chambre à coucher ou نشري un deuxième bureau pour la chaîne pour la ça fait je commence à fatiguer نشري un deuxième bureau pour la chambre bureau donc voilà j'ai vraiment dit que la chambre محيراني je sais pas comment l'agencer حيت بغيت تكون genre la chambre bureau ما كرهتش نزيد un petit canapé convertible ولا un lit pour les invités الا جا شي واحد اختي ولا نامي ولا داز بغا يبات تما و je sais pas comment l'agencer في عقلي j'ai envie qu'elle soit quand même cute ما بغيتش غير تكون بيرو صافي وخايبه في المنظر بغيتها تكون زوينه quand même ما تكونش trop girly باسكو زعما ندير غير نخدم فيها ما تكونش عاوتاني بيرو وصافي موش donc voilà gros dilemme gros dilemme فوالا الجوره خواه هنا خليت لي روج على اللي غنبقى نستعمل هنا لو ماسكارا ديال العينين وديال لي سورسي اللي كنستعمل بون باش تعرفوا بو لي مارك خليت سيفورا نيكس ودا بيوتي كلينيك ساناناس بيوتي وجولدن روز هادو اللي كيعجبوني بزاف هنايا بالنسبه لي برودوي بور لي زيو كنخلي ديما جولدن روز حيت كيعجبوني هذا ديال 4 جو لو ميتر هنا غنخلي غير ديال ماك لحقاش هو اللي فيه tout en un prep و فيكس و كلشي نخلي ديال ماك هذا تبيري مغسول تلاح لانتيسان خليت ريفولوشن الايلاينر الا شقيت لي عليه خليت ديال تو فيست في لاباليت خليت هادي اللي فيها كلشي ديال بينيفيت برونزر و لي بلوش في
ليزور خليت هذه ديال هدى بيوتي، هذه جديده شويه لي كولور، وهذه ولا اصلا انا في الصيف ما كنماكياش بزاف عينيا، دونك كوني دابا افيك لو ديميناجمون اي تو، دونك pas trop me démaquiller vu que aussi راني جالسه من الخدمه اليوم. c'est mon premier jour du coup de congé. Je vais pas me maquiller vraiment beaucoup, donc voilà. هذا قلنا اللوحوح bien sûr. Popito ما في ديما جالسه حدايا، ديما elle me lâche pas. صافي الكرتونه هي تقريبا خدات كلشي، بقى هذا ديال هدى بيوتي. غادي نزيد الوغ هادي خدات كاع داكشي، خدات هادي سي لا بتيت، هزات فريمون كاع داكشي اللي كان عندي هنا في لي تيغوار. نتوما كتشوفوا اش خصو يتنقى، ندوز لاسبي. صافي هادشي ديال لو تان، هادشي هو اللي غادي نستعمل. اي هاد التيروار واو فريمون كلشي خو. اي غادي نمشي نجبد، ندي في واحد البلاكار لهيه، هذاك البلاكار اللي تما ندير فيه واحد الصاك عامر بالماكياج. غادي نجي نخوي كلشي هنا، مي كيما شفتوا بون درت لتحت لي باليت، درت فوق لي غوزاليف، وهذا عمرته بلي برودوي ديال تان. دي باقي باقي هاد لا بوشيت وين ها فوالا. جو سي با واش يتسعوا لي حتى لي سوان، جو بونس با، الكارطون صغيره. وي جو بونس غادي ندير هادي فيها الميك اب، وغندير لا ميم فيها لي سوان و صافي. اي فوالا بوبي ديما قاصه بلاصتها. ما في دي بيزو هي باغا غير لي كاريس، يعني مبغاش لي بيزو. الوغ صافي رتبت كيما شفتوا هادشي راه خوا بقى غير هادشي. دونك دابا جو بونس جو علي اتاكي لي بانسو، غادي نغسلهم كاملين ونديرهم ينشفوا هنايا. اون فيت داك النهار مشيت لواحد المغازان زوين سميتو بيرونغو، اكتشفتو انا مازال جديد، انا مازال كنكتشف لي مغازان فيه بزاف تاع فورنيتور دو بيرو، اي مفالي فريمون بزاف تاع لي تروك باسكو راه كيما قلت لكم جو ترافاي دو لا ميزون. اون بليس دو سا غادي نبدا مون تروك، دونك خصني ندير ان بتي بيرو ا لا ميزون. دونك j'ai acheté pas mal de jolies choses. بحال هاد الكلاسور ا دوكيومون، نوت بوك، دي ستيلو سوبر مينيون، شحال واعرين. بريف باسكوت عباد الله شريتو في الغوز باش تعرفوا. المهم صافي استفدت هادشي كامل. هذا سي لو نوفو نوت بوك اللي خرج لي قريب يتقادا. دابا اون فا بروندر هاد لي بانسو هادو اللي هنايا، هوب غادي نمشيو نغسلوهم. عندي واحد طابي ديال لي بانسو دابا تشوفوا ديال سيغما فريمون زوين، كيسهل عليا المأموريه تاع لي بانسو. وصافي مهدي راه فاق، راه كيتفرج في البيت متكي. بوبي نديو هادو دابا يتغسلوا. الوغ انا درت هنايا مي بانسو يتغسلوا. بيان سور مون اكوليت ايسي بريزونت جالسه غادي تعاوني. قالتلك كنحط ديما هنايا فوطه حدايا باش لي بانسو نحطهم فوق الفوطه. غادي نغسل هادو، حاطه ان سيري هنايا بديت 13 reasons why season 4. غادي نكملها باش لي دو جور افنير، يعني حطاها من هانيت. غادي نغسل مي بانسو، غادي نتلها مع لا سيري، غادي نبقى كنتفرج فيها. لو حنايا درت كاع مي بانسو، انا هكا جو بروسيد كنقسم لي بانسو، كندير بحال دابا لي بانسو تاع اكسيتيرا، وجوست باش غير بون كنديرهم يرقدوا. نتوما كتشوفوا بداو كيطلقوا داك الفون دو تان. جوست باش غيبان لكم هنايا واحد الطابي، ها هو ديال سيغما، هو اللي كنبقى نفخوتي فيه لي بانسو. توت المانيير انا غنحط لا كاميرا باش تبقى تصور لكم. هادشي كندير وانا ديما مي بانسو كنغسلهم بالشامبوان باش كيبقاو ليا بليزيور زاني، والحمد لله سا مارش بيان. ولي بانسو ديالي ما كيتخسروش وما كيتشنتفوش رابيدمون. دابا سي سوبر لونطون كنقول غنغسل اونفان. اليوم تشجعت باش نغسل هاد لي بانسو هادو. Re les amis, après ça ساعتين وانا كنغسل في لي بانسو. اونفان ساليت، جو مشي ديماكيي، درت راه يبان لكم وجهي كيضوي كيلمع لحقاش درت ما سكين كير روتين لي كريم ديالي كاع داكشي اللي كندير. لا دابا هما كنغسل كنحس بالراحه. درت شويه ديال الزيت ارغان لشعري، كيجبني ندير شويه زيت ارغان هكا بالليل، كنخليها توت لا نوي. الصباح كيفيق شعري شربها كله وكيصبح ايبر دو ايبر بريون. مهم جيسبر هاد الفلوق هذا يكون عجبكم، تكونوا دوزتوا وقيته زوينه معنا. هاد الايامات يقدر تبقاو تشوفونا انا اكثر من مهدي في لي فلوق، لحقاش سامبلومون مهدي كيخدم، انا جو سي اون كونجي، يعني
غادي نبقى كنصور لكم مي جورني وغادي نبقاو كنفلوغيو لكم pour vous divertir au maximum باش ندوزو قصه ensemble. جيسبر هادشي عجبكم وجيسبر تكون هاد الفيديو عجبتكم. دونك الا عجبتكم ما تنساوش تخليو لي لايك ديالكم وبوب تاعي جات تقول لكم بسلامه. قولوا باي باي. فاش vous fais des énormes bisous. نتلاقاو très prochainement inchallah pour une nouvelle vidéo هنا على القناه. Gros bisous. باي.